السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى نلقاكم على خير، نلقاكم بخير على خير. فيديو جديد بحماس وبالطاقه وكما نلقاكم على خير ان شاء الله. اليوم غادي نبدا معكم روتين ديال الدار بسيط، نهار اللي ما فيه لا تسياق لا حكان لا والو، غير غسيل الماعن وتديري غديوه ديالك ولا العشاء ديالك. المهم نشارك معكم نهاري باللي كتب الله. انا ما كنديرش programme شنو غندير اليوم ولا شنو غنطيب اليوم والله ما كندير هذا ال programme، حتى كنوض الكوزينة وكنحل الثلاجة واللي كتب الله واللي كليناها اليوم ما كنعاودوهاش غدا وصافي. زعما باش نقولك دايرة programme اليوم غادي ندير هادي ولا هادي، والله ما كندير programme. اليوم ان شاء الله شي حوايج كندير والله الا كنديروهم ما بقيتش كندير programme. شحال هادي اياه قبل ما كنعس كنقول ان شاء الله غدا غندير نفعل نترك الله يصبحني على خير وداكشي، ما بقيتش كندير. من هاد الايام الاكثرية شحال من حاجة درتها وتانيولات من تما قلت ما نعاودش نبقى نقول غندير وما نصدقش ما دايرة حتى حاجة. واللهم نفيق في الصباح واللي كتب في نهاري نديرو. المهم اخوتي اليوم ان شاء الله غادي نغسل موعناتي ونجمع كوزينتي، ندوز غير شطيطيبات الدار الصراحة مجموعة. جمعتها في الصباح. واحد ال plan طرالي اليوم، عرفتو تخيلي معايا ديك كضربك الفيقه كتلقاي الضو عندك في راسك. اصلا كنت كنحلم وداك الحلمة كانت خايبة فيها الغواز وفيها الصداع وفيها القتيله. المهم نايضه عرفتي العروق د الراس ديالي ضرني عرفتي كنحس بالنواظر ديالي ضاريني والله. شكوا والله ما شكيت عليكم. وفقت وفطرت مع ديك 8:30 صافي. فطرت خديت بعدا غير كويس ديال القهوة كحلة مع الشاب اللي خديت هو الاول. هذه قاعدة فيا كناخذ قهوة كحلة في الصباح صافي. خديت ديك الكويس وبقيت جالسة حدا داك الشرجمون نقول ومحد ساره جالسة اجي نجمع الصالون ونجمع لها اللعاب وحيك البلاصة ديال فين حاطه اللعاب ديالها. ما نكذبش عليكم الحاجة اللي تلفات لك في عقلك وبغيتيها سيري لبلاصه ساره غتلقاي المعالق، تلقاي شي ستيلو تلف عليك، شي مقبط، اي حاجة بغيتيها كتلقايها في تما. انا نقول انا نقلب هنا نشوف شنو عندها، عندك تكون شي حاجة ديال الماكلة تجلس هنا تتغمل ولا شي حاجة. دوزتها مسحت دوك اللعاب، شي موعنات عندها كانت لاعبه فيهم بالعجينه ديتهم للكوزينه. المهم راكم عارفين بقيت كندور في الصباح هكاك، راكم عارفين فاش كيفيق بنادم ما كيكونش شي شقا نيت على الحق ولا على حق وطريقه. ايوا صافي اختي شربت واحد الكينه ديال الراس وقلت غادي نمشي نتسكى واحد شوية ونوض نغسل هاد الموعنات وندير انا وسارة شي غديوه ولا شي حاجة صافي. اي والله الا مشيت يا خوتي نعست من قولوا من 10 الصباح حتى 12:30 عاد ضرباتني الفيقه. والله داز عليا النعاس في مرة ضرباتني الفيقه كنسمع الاذان كيصحابني العصر كيصحابني واش ناعسه مور الغدا ما نعساش في الصباح. عاد فقت اختي هاد الروتين هذا راه حتى 12 النهار عاد فيقه خصكم رابحه عاد حداقيت ونتغسلت مويناتي. وهذا ما كاين. هنا غادي نرضخ شي الحوايج يتصبنوا عرفتو. والحوايج بعدا ديال الماكينة جمعت النص وقلت بلاتي شوية قبل زعما من نبدا تنوض على ما تنوض ساره نردهم حتى هما يتصبنوا. حتى هي مشات حتى 12 اتفقنا مع الغدا عاد رديت دابا في هاد الوقيته التصبين صافي. هنا خوتي غادي نرد التصبين يتصبن. هاد الايام ما بقاوش اختي الحوايج كينشفوا ليا في الشرجم بزاف، وغادي نولي نبقى نفيق شوية بكري هكايا تصبنوا باش في الصباح يطلعوا مع ديك شوية العصر يهبطوا، لان دابا برد الحال على الاقل خصك يومين ولا 3 ايام في الشرجم عاد كينشفوا. وإلا خرجت هذيك الشميشه كتخرج باردة. ايوا هنايا حبيبتي انا ما عنديش الصراحة اليوم الدار ماشي موسخه، فيها غير نخاله باش كنقرص باش كنعجن، هي اللي صراحة عرفتو كتبهدل لي الكوزينة. ولكن اختي راه ما نقدرش نقرص بشي حاجة من غيرها، ما كيعجبنيش هذاك الخبز اللي مقرص بالسميده يوميا ولا بالطحين، ما كيجيني والو. انا فاش نقرصو بالنخاله كيحمقني، واكثريه دابا عندي الطحين ديال الدار عرفتو على خبيز كيجي كيحمق. وصافي البنات هنا اختي زدت ال tapis هذا، دعيو معايا ان شاء الله الله يسهل عليا ناخذ شي tapis د الكوزينة. عرفتو هنايا جات زوينة غير هاد الكويشه هكايا، والله الا جات صراحة اي حاجة درتيها في الكوزينة كتبدل، واي حاجة زدتيها في دارك كتبدل. وصافي اخوتي، هنايا كان عندي هاد هكايا هاد الكوزينة شطبتها، الماعن غسلتهم كما شفتوا شاركت معكم. وصافي هنايا الغديوه الصراحة كان عندي داك شوية ديال الحوت اللي بقى لي مع شي بطاطات. وصافي هنايا كان شنو اخر، كان عندي شي زعلوك، صافي جبتو تغديت به انا وبنتي. صراحة بالنهار انا وسارة كنديبانيو باللي عندنا، باللي كاين، ولا بعض المرات كنشركو فطور مع الغدا، مهم ما عندناش مشكل. ولكن في العشية ضروري اما ندير طاجين، اما لا كتب الله نديرو لوبيا عدس. المهم ما كنديرش programme، ولكن في الليل ضروري خصك ديري ماكله زوينة. وصافي هنايا جيت للبيت، صراحة كنت باغا داك السداري اللي دايرة في الوسط خصني نردو لهاد الجهة، ولينا كندخلوا للبيت بزاف. ايوا قلت خليتها لشي نهار باش نيت نجف من تحت منه، وعاد نرد السداده لبلايصهم. صافي هنايا من بعد فاش في العشية قالت لك ساره لالا مشينا حق الحانوت، وهي تلصق ليا، سمحوا لي، لصقات لي في ديك الكيكه ديال 2 دراهم، فين ما خرجنا كتمشي تهزها. ايوا قلت لها حبيبتي انت منين بغيتي كيكة ديال 2 دراهم؟ ندي انا 2 بيضات، نزيد هذا، ندي 2 بيضات، الزيت كاينه، كلشي كاين. ماشي حبيبتي ندير لك هذا، ندير لك les madeleines، راه عندي الكاغيط، واخا ما عنديش هذوك les boules فاش كدار madeleine بحال اللي كان عندي في عيد الميلاد، هذاك جبتو غير من عند لوستي. قلت لها راه عندي يا بنتي هادو، نمشي نديرها لك كيكة وتخرج لك واحد الكمية، ويوميا كولي وحده ولا 2 ولا اللي عجبك، حيت بنتي كتاكل وحده مسقده، الثانية غتاكل نصها، نصها غتفرتتو على راسها، ونصها غادي تطلع لك للارض. كدير ساره والله ما تقطعيها لها طريفات وتعطيها لها، كنزيد فوق منها شوكولا ولا شي حاجة كنعطيها لها. ايوا هادشي البنات. هنايا عندي واحد ال sachet ديال الشوكولاط، عندي 2 خمارات، 2 بيضات، البيض اللي جبت صراحة اللهم داكشي الباقي كان عندي كلشي في الدار. وصافي البنات هنايا درت كيكة، هانتوما خوتي، جات صراحة لذيذة وجات زوينة، هذا بالحامض، كيكة عادية البنات، راه درت كيكة عادية، حاجة وحده ما تنفخاتليش كيف ما انا. هذوك les pancakes صغيورين خصهم les boules ديالهم باش كيطلعوا بحال اللي درت في عيد الميلاد، ولكن هادو ما تنفخوليش. فاش طابو بحال تزلعوا. وهي هاد اللاطات هادو انا كنقولها وكنعاودها، مجربه فيهم كيكة ديال التفاح وكيكه عادية، كديري فيهم 3 د المعالق ديال الكيك، 3 ديال المعالق، انا درت غير 2. ايوا هذا ما كاين البنات، واخا انا صراحة جاوني حاضرين، قلت ماشي مشكل، غير بنتي يعني ماشي شي ضياف، ماشي شي حد، غير بنتي ماشي مشكل. هي كتحماق على داك الكاغيط، هي عندها شي علاش كتسطع على داك الكاغيط، فاش كتسالي كتبقى جالسة كتشدو بصبعها كتنقيه من وحده بوحده، تنقولها بركة خصها تاكل، هي عينيها في الكاغيط. وصافي البنات هنا كما شفتوا عمرتهم وغنديرهم في الفران يطيبوا. انا حتى ما كان عندي الفران في دغيا كيسخن الفران ديالي صراحة، كيكات اي حاجة كيقاد فيها الحلوة، اي حاجة صراحة كيطلعها زوينة. غير هو الكيكه حتى كنشعل، حتى كنحطها وكنشعلها وكنقاس العافية، كتجي هي هذيك منفوخه. راكم شفتوا الكيكات ديالي كي كيجيو، انا ما كنشعلش الفران قبل، حتى كنوجد الكيكه بحال هكا عاد كنشعلها في مرة. وصافي البنات هنايا دخلت اختي الكيكه هنايا، وهذاك الشيء اللي بقى ليا البنات هو اللي غندير فيه الكاكاو. انا قلت صحابني غتبقى شي كمية كثيرة، وهذا ساعة بقات لي غير كمية صغيرة. هنا اختي هاد الكيكه دايرة انا وياها اللي وجدناها بيدي بيديها. وهنا كنبقى لي هاد شوية ديال الخليط درت فيه الكاكاو كامل، صافي انا نخويها. لا علاش غتبقى، اللهم نخويك تجي نيت، يجي الكيك noir نيت شوكولات بصح. صافي هنايا البنات كما كتشوفوا خلطتها وغادي نخليها دابا حال بارد. والا كان في الصهد البنات ودرتي كمية شوية زايدة على هذه ديرها في الثلاجة على ما يطيبوا الاولين باش ما تفيضلكش بالخمارات. وصافي اخوتي، هنايا راني رديتها خليتها كترتاح وداكشي لم يطيبوا ليا. ها هما البنات راه طابوا، شوفي كي جاو، كان خصهم غير الغرق باش يطلعوا. هنا لقاو تفتحوا وجاو هكا هابطين، هكا جاو، راه كانوا هنا باقيين سخونين وتنهز فيهم. صراحة المذاق ديالهم زويون، والحاجة اللي عجبتني ان ريحتهم في الدار البنات جات كتحمق. راكم عارفين الكيكه د الحامض وال vanille راه كدو، عرفتي كي كتجي في الدار ما شاء الله. شوفوا كي جات، راه جاو زوينين، غير هي ديك النفوخيه اللي بغيت يجيو ما جاونيش، انا ما عجبونيش في الشكل صراحة الله. وما هي جات كيكة زوينة الصراحة، جاو زوينين les madeleines زوينين والله. وصافي هذا هو الشكل ديالهم كيف جاو. هنايا راني دقت البنات، الصراحة جات كتحمق هشيشه كما كتشوفي معايا. ولكن مرة اخرى غادي نجرب كي غادي نديرها بالتفاح، كنت كنديرهم ديال التفاح في هادو كيجيو صراحة كيكة ديال التفاح كتجي في هاد les moules هادو فنين. ولكن الاخرين غادي نشريهم ال moule ديالهم ديال البانكيك ولا ديال الكيك ديال mini cake. وهادو اختي باش نزيدك تشوفي على plan طرا ليا اختي، انا تخيلوا معايا حيت الاولين وجيت جات لقاتني ما وريتهاش هادوك اللي الفوق، لقات الفران شوية محلول، كنت هادو كنحمرهم وحلات الفران وتحدرات وتحرقات لي هنا، تحرقات لي حدا ودنيها، حرقها لي الفران. صافي وسمحت فيهم غير فاش تحرقات ليا تخلعت. انا راه عندي عقده مع الحريق، مع دايز عليا الحريق والله اخوتي الا سمحت فيهم راه تحمروا ليا شي شوية. ايوا هادشي اللي عطا الله. صافي من بعد اختي منين ساليت هادشي بقيت هنايا حتى المور العصر. صراحة عرفت راسي ان ما كاينش زعما ما غادي ندير لا goûter، مازال ما عندي ال goûter غير بوحدي. صافي خديت واحد الكويز ديال الحليب شربته مع واحد جوج كيكات، هي راه نعسات حدها حرقها الفران بقات كتبكي ونعسات. ايوا صافي اخوتي خديت انا واحد الكويز الحليب مع دوك الكيكات وشربتهم، وهنايا زدت واحد شي شوية. شفت راسي قرب نيت المغرب وهداك الشيء، نط هنايا كنصب العشاء، درت واحد الطويجين صراحة غنصبتوه غير بالبطاطا العادية وبطاطا الحلوة. صافي هنايا درت اختي البصله، الثومه، القزبر والمعدنوس، هنايا شوية ديال الخرقوم ديال الكاغيط، كان عندي قليل، عندي الخرقوم البلدي وكنعاون به. صافي هنايا غادي نقلي البنات الدجاج، غندير غير واحد شوية ديال الماء. واحد القضية البنات، الا شفتوني درت هنايا الماء العطريه بحال هكا، فاش يكون الثلج في الدجاج كندير له الماء بحال هكا باش كيتشحر في هاد المريقه هادي، عاد كندير زويته. وصافي هنا البنات من بعد ما تشحروا داكشي عاد غندير نزيد له نسيت البنات ما درت للطاجين قصديره والطرطق، ما عرفتش اش غندير له. المهم واش غيدوز لينا هاد البرد، قلت له دوز معايا غير البرد الشريف، دوز معايا غير البرد باش يسالي البرد اخويا وتهرس. حيت حنايا في البرد صراحة كنستعمل الطواجن بزاف. صافي هنايا درت واحد جوج بصيلات، هنايا قزبر والمعدنوس والثومه، ونخلي هادشي يتشحر، يزيد يتشحر مزيان، وعاد غنزيد البنات زويته. صافي هنايا البنات درت البطاطا، كانت عندي واحد مولاتي بطاطا اكبر وقيله بطاطا شفتها في السوق، هي ديك البطاطا الحلوة. صراحة دائما كنجيب بطاطا رقيقه، وواحد النهار قال لي واحد الخضاره بنتي الا بغيتي دي هاد البطاطا الغليظة راه كطيب، قلت له عمي انا كندي هاد الرقيق هاد الغليظة، واخا هكاك ما نسيتش هضرته. وهاد المرة هادي جبناها، كنت انا وحسين في السويقه، قال لي واش ندي هاد الغليظة، قلت له ديها. شوف راه كتجي دويورات مع كبيرة هكا طابت، عرفتو كي جات البنات، جات كتذوب في الفم وفيها الحلاوة نيت، بطاطا حلوة احسن من هذيك الرقيقة. جربوا البنات البطاطا الغليظة راه واعرة والله. هنا صافي درت البطاطا، درت هاد البطاطا العادية. انا الصراحة ما كتعجبنيش البطاطا الاخرى، عندك البطاطا الحلوة كتعجبني، حتى الايام هادي راه ما كناكلش فاش ما كتكونليش زعما هكا بطاطا حلوة، كندير القرعة، كندير خيزو، ندير ناكل خضرة اخرى وما ناكلش البطاطا العادية. البطاطا اللي كتعجبني نيت خصها تكون كتذوب. هذه اختي راه غير كطفي على الطاجين تسنايه زعما يشرب ولا توصليه للطبله كتوقف كتقول لك انا معاك، انا حاضره معاك. وصافي هذا هو الطاجين ديالي ديال اليوم. رديت اختي الطاجين ديالي. نتوما اخوتي غادي نمرقو في مرة، درت له 2 كيسان ديال الماء ما عاودتش طليت عليه حتى صافي وليت كنسمع داك سميتو في الصالون وجيت كنجري عنده. صافي سديت عليه، الله يعاون الله يسلم. هذه هي التمريقه انا اللي كندير الطاجين، كندير له 2 كيسان ديال الماء وكنقص عليه. ها هو اختي معسل ولا ما معسلش؟ الله يا اختي سمحوا لي الا شهيتكم. هذا هو الطويجين ديالي، وتنقول لكم شكرا على المتابعة، شكرا على les likes ديالكم، شكرا على اي كلمة جات من عندكم. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، ونتمنى انكم تزيدوا تساندوني وتزيدوا تفرجوا فيديوهات وتزيدوا، راه المشاهدة ديالكم كتعاوني بزاف و les likes ديالكم. وتنشكر اي واحد كيقول فيا كلمة زوينة.